ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا حلوين يا حلوين. اخباركم ايه؟ ما تنسناش باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يوميات ام مسلم ودهب. بصوا بقى النهارده احنا بنعمل ايه. النهارده طبعا انا مطلعه لبس كان يعني مش لبس الولاد، يعني لبس الولاد بس كان بقاله فتره مركون، فانا مطلعه اهوت دلوقتي. تمام، بصوا قد ايه. شوف على قد ولا لا؟ ايوه على قد. تمام، وهنا برضو اهوت الحاجات دي انا مطلعاها كلها، دي انا مش عايزاها. لسه في حاجات من هنا انا برضو هطلعها، يعني لاصحاب نصيبهم بقى. تمام. مش حاجه، بس هم صغروا على العيال، ففي ناس تانية اولى بيه. تمام. خلينا بقى ايه طبعا عمالين بقى ايه نفر، ولادي بقى عاملين مجازر. بص البنطلون ده. ماشي، بص البنطلون دوت اما كان ايه ده ما يخش في رقبتك اصلا، ده يعني حاجه كده ايه، حاجه كده عراوي خالص صغنون. ايه لا مش فاهمه له معنى ده. ايه ده؟ ده عندك تعمل كده. ايوه ماشي تمام ايوه استني اهو. هو بس كمان كأنه سبايدر. يلا بقى ايه، تعالوا بقى نشوف ايه الحاجات دي وننقضها كده مع بعض ونشوف بقى هنعمل ايه في يمنا. صحيح، ايه رايكم في العبايه بتاعتي؟ بصوا هي طبعا هي مش بكم يا جماعه، هي بنص كم، بس انا لابسه تحتيها بادي كده اسود. ايه بصي اه استني يا سريم بتاع اللي تمام. لابساه. ايه رايكم؟ حلو. بص عايزه اوريهم بتاع اللي لابساه. ايه ده؟ موزة يا جماعه ولا مش موزة؟ حلوه ولا مش حلوه؟ قولوا الصراحه، حلوه ولا مش حلوه؟ اللون دوت حلو ولا مش حلو؟ حلو. ولا هو اللون عليا وانا اللي مش حلوه؟ ولا مين عكس مين؟ يلا لايك. حطوا لايك واشتراك في القناه وتعالوا يلا ايه، انا بعكس نفسي، اطلع عكس نفسي. تمام، ما يشكرش في الناس اللي اشترك. 1 2 3. بص والنبي، بص والنبي، اخرة صبري، اخرة صبري. 1 2 3. قوم. نو كومنت يا جماعه. بصوا يا حبايبي، بصوا الحاجات الصغننه دي. بصوا ده الجاكيت ده كان، تخيلوا الجاكيت ده كان بتاع دهب. بصوا كانت قد ايه، يعني كانت حاجه كده كانت عامله زي عقله الصباع اساسا، كانت حاجه مهزقه كده. ربنا يسلمك. انا مهزقه. شكرا. بصوا المنظر. في حاجات هناك يا جماعه كهربائيه وراك. ايوه دي بقى الحاجات دي كلها كده اهو. تمام. لا حاجات هنا اهي ايوه دي يا جماعه. بص انا لابس ايه. ايه رايك؟ بصوا الحاجات الصغننه دي دي كل دي ده بتاعي. ده صغنون خلاص. لا ده بتاعي. ده صغنون. لا ده بتاعي. بس لسه بقى ايه، طبعا انا مش هطلع الحاجات دي كده والله يا جماعه. بصوا الحاجه زي الفل، يعني انا لو حاجه فيها خدشه مش هطلعها. طب اسيبها. بصوا استنى بس ايه، بس عشان ده بتاعي. مركونين ففيهم ريحه ايه، تراب. إيه نعملهم بس كده مع بعض. ماما ايه ده؟ ايه لا صغر عليك، صغر. بصوا كل الحاجات دي، لا ايه مش شاكل. كل الحاجات دي يا جماعه ايه، مش شاكل متحدث خلاص مش نافعه يعني. وده كمان بصي بصوا يا ماما الجمال. بص الجمال. بصوا الحلاوه بقى. ايه بصوا رايك؟ الجمال. بصوا. ولو انتوا يا جماعه ليكوا حد برضه عايزين تساعدوه قولوا لنا. ماشي، اللي عنده بقى حاجات زي دي برضو. بصوا الجاكيت اللي عنده يا جماعه حاجات زي دي طلعوها في ولاد اصغر، وفي مش شرط ان انتوا تبقوا تعرفوهم، اسالوا. تمام ماشي يا سليم، اسالوا مثلا يا جماعه في هنا حد مش عارفه ايه، نهادي. يعني حتى الرسول عليه الصلاه والسلام قال ايه، قال تهادوا تحبوا، بس ما تطلعوش الحاجه فيها غلطه، يعني حاجه مقطوعه،
حاجه منتوشه، حاجه زرارها لو قدرتي تعملي الزرار ليها كمليه، وخليها واغسليها وخليها حلوه وطلعيها حلوه. انت لما بتيجي تودي يا حبيبه قلبي هديه كده لحد، بتوديها ازاي؟ بتوديها على جميله، اكمل وجه. تمام. انت بقى مطلعه الحاجات دي كده ايه عشان خاطر ربنا، فتخليها زي الفل. مش يلا بقى انا ايه طب بص عامله مش عارفه ايه تقومي لما ومطلعه، لا انا كده لا، الدريس غسله ده، حلوه. الدريس ده اقسم بالله كان اكتر دريس بحبه. اه. ده عامل زي بتاع ده كده، اتقفل كده تحفه. بصوا بص بموت فيه بصوا بجد، مش خساره اللي هاخده. يعني ايه كل الحاجات دي بقى ايه هطلع واغسلها واكويها واحطها في اكياس حلوه كده ونطلعها بقى ايه. في ولاد كتير. بصوا يا جماعه، ايه لا يا سليم القرف اللي انت لابسه ده؟ انت لابس تيشيرت خالك وطلع اتفرجنا عليه. بنطلوني ماشي. بصوا ده ترنج. لابس اهو. بصوا بصوا البس لبس خيل حلو. يلا الملعب. بصوا طبعا ايه انا مش عايزه بقى ايه حد يقول لي طب قولي انت يعني يا نهى ما بتعملي حاجه. لا انا ما اعرفش الحاجات دي رايحه فين. وريهم بقى البنطلونات. انا ما اعرفش الحاجات دي رايحه فين، اقسم بالله انا ما اعرف الحاجات دي رايحه فين. بس انا بقول رساله كل واحده. تمام. عندك اختك عندها اولاد اصغر من ولادك. تمام. طلعي الحاجات دي. عندك جارتك، عندك ناس مثلا اسألي قولي كذا ولا كذا وطلعي الحاجات دي منك انت. تعرفي ولادك عندهم لبس ايه، وفي نفس الوقت شلتي زحمة من عندك من البيت وعشان تبقي عارفة انت عندك ايه ببيتك. بصي الحاجات دي طلع ليتش خير. بصوا الشورت دوت. بصوا بصوا البادي ده ترشيم الشورت ده خليه على. بصوا حاجات مدلعه. بصوا دي ايه؟ ده على مقاس من ام. ده على مقاس. لا مش على مقاسك ولا يخش في رقبة امك اصلا. لا نستهبل. بصوا يا جماعة، بصوا والله العظيم حاجات بسم الله ما شاء الله. بس عشان بقالها حوالي اكتر من سنتين مركونة. لا معرفش انا والله العظيم انا مش ده انا بتبرع بيه ده، ما اعرفش. بص ده البتاع ده كنت بموت فيه. ده انا هو اللي هيقولك عليه ده قادر يا ماما. تحفه يا ماما. بصوا الفستان دوت دريس اقسم بالله جامد. بصوا وبيتربط كده من هنا من عند البطن في يونكه جامد. بحبه قوي. بس بناتي عسل تلبسوا كده وتتهنى فيه يا رب. بصوا انا لبسي كان متدلع على فكره. انا بصراحه ما بجيبش الا الحاجات اللي هي الايه المدلعه ده. بس الجوانتي ده بقى انا ممكن اخده بس مش لاقي فردته. استنى كده اشوفه. واو وده اشوفه انه حق رائع. قلت انا برضه اشوفه. لا انت مالك، ده جوانتيه. بصوا يا جماعه، بصوا الشيكه. انت اشوف اخد حاجات حلوه يعني، بضاعه اصلي ومية. بصوا يا حبايبي بقى، دي عبايه بصوا كبيره. بصوا البنطكور يا جماله. ده ينفع تقولي بنطكور. التيشيرت ده انا مش عليه. بصوا البروفر ده البروفر دوت. ايه ده؟ ايه بصوا طبعا كل ده نغسله ونتبرع بيه. اكيد مش هنودي حاجه من دي فيها خدشه اكيد. لا الحاجه اللي فيها يلا دكتور. الحاجه اللي لا ما تطلعش تترمى. ماما الحاجه اللي مش قد كده تترمى. يا بصوا بروفرات حاجات والله العظيم حاجات يا جماعه جميله جدا جدا. بنطكوري برضو. بصوا والله العظيم ما فيها خدشه، ما فيهاش خدشه. وريهم ده. بصوا الحلاوه، الحلاوه والحاجات الصغننه.
اما العيال كانوا في السن دوت. بصوا لا سيبكم اللي هو استني يا ابني. بص الحاجات الجميله دي. يا قلبي يا قلبي. كان بتاع دهب ده يا جماعه. لا كان بتاع دهب ده. وسليم اما اتولد. بص الجمال. استنى اوريك. لا بصوا يا جماعه دي للبنت اللي هناك. بس بقى عيب كده. بصوا بس الحاجات الجميله دي حاجات متدلعه خالص. ده بتاعك؟ بس بقى بتاعي. بصوا ده عامل زي توب كده، بس هو فيه الجاكيت بتاعه، يعني الجاكيت بتاعه ما بيتخلعش. بتاع البنات. ايوه بصوا الجمال. دي للبنت. بس بصوا الجمال. انزل من هنا. بصوا ده كبير. بصوا البنت اللي لسه بحالها. جاكيتي ده جاكتك ايه؟ خلاص بقيت ايه؟ ده بتاعي. انا هنجوزك الشهر الجاي. ده بتاعي. يا ماما مش ينفع. لا بقى صغنن خلاص. لا طب جيب لك احلى منه. اوبا الجاكيت ده كنت بحبه قوي يا جدعان. بصوا كنت بس استنى. كنا جايبينه عشان اسمه ايه الكريسماس. كنت بحبه قوي، كنت على طول بقعد بيه. والله العظيم ذكريات بفتكرها جميلة. بصي يا ماما. انت مش فاكره ده؟ ايوه الجاكيت ده بحبه قوي. جاكيتات بقى، في برفوهات، في حاجات كتير قوي. القميص دوت على قد رحمة. بس سليم الجنة. استنى تمام. انا بس ايه عايزه اقول لكم يا جماعه، انا والله يا جماعه ايه زي ما قلت لكم كده، سموا كده على النبي كده، وكل اللي وراه حاجه، كل اللي عنده حاجه زياده طلعوها كده لله. بس طلعوها بقى وظبطوها كده. الحاجه مثلا ناقصه زرار ركبوا لها زرار، اغسلوا الهدوم كويس. اللي عايز يتكوي. والله العظيم عشان اما تفرحوا حد بيها يبقى يشوفها كده يقول ايه الحلاوه دي، الجمال ده، اللهم صل على النبي. يبقى كأن يعني انا ساعات كتير بشتري لولادي على فكره اللي هو اللي هو اللبس اللي هو بتاع بره دوت، اللي من السوق الاوروبي والحاجات دي بتبقى جايه من بره وكده. والله مش عيب ومش غلط، بشتريها وبلاقيها زي الفل، باخدها مادام حلوه وماركه وخامتها نظيفه باخدها. باخدها باسعار كويسه. وايه المشكله؟ بالتالي الحاجات اللي عندنا في البيت، اي واحده ما عندك عبايات زياده، عندك لبس العيال صغروا عليهم، هتشيليهم ليه يا حبيبتي؟ اعمليهم ووضبيهم وطلعيهم لله. عشان خاطر ربنا، عشان خلي بالك ربنا هيرزقك والله العظيم قصاد كل حاجه انت هتعمليها خير، هتتردلك وهتجيلك اضعاف مضاعفه. فيلا يا حبيبتي كده قومي كده ايه تشمللي كده اهوت ووضبي الحاجه وهدي الدولاب بتاعك شويه. تمام. والحاجه اللي زهقتي منها كده طلعيها كده اهوت عشان ربنا يرزقك باحلى منها واحسن منها، وتبقي فرحتي حد تاني بيها. تمام. يلا حبايبي ايه تعالوا بقى كده، انا دماغي وجعاني بعد ما خلصت، عايزه اعمل لي شويه قهوه بصراحه كده لان دماغي اتكسرت النهارده. اصبر نعمل لنا شويه قهوه كده ونعمر دماغنا، ولا ما اعرفش بيقولوا ايه بيمزج. يمزج. نعمل لنا بقى ايه يا حبايبي بقى شويه قهوه كده. انا بشرب القهوه مانو. مين بقى اللي بيشرب القهوه مانو زيي؟ بصراحه